قصتنا بتبدأ مع تجمع العيلة الاستثنائية دي واللي لها قدرات خاصة بس فقدتها مع الزمن، واللي بنعرفه ان امهم بوك مان هيوم بتفكرهم بقدرتهم، ودي بوك دونغ هي اللي كانت قدرتها طيران وهي قلبوزة اصلا، ولا بوك جو واللي له قدرة على العودة بالزمن للماضي وده اللحظات السعيدة واللي بيكون بيشرب ومكتئب حاليا، ولا بوك ني اللي عايزاه تظهر قدرتها بما انها كبرت وشايفة في ان كده عيلتهم ما تختفي اصلا وبتفكر في الانتحار بس بتشوف البحر وبتتراجع على طول وشايفه ان محدش من اولادها مهتمين، وبتشوف باقي العائلات كويسين وعارفين ان بوكيون كئيبه كتير وعاوزاهم يحافظوا على حياتهم ويحافظوا على قدراتهم دي وعاوزين يرجعوا زي ما كانوا في الماضي، وفجاه بيلاقوا بوكجو اختفى ومفكرين في انه رجع للماضي بس الحال انه بيكون بيغرق ويموت نفسه وحزين على الايام اللي فاتت كتير، فبيفتكر زمان وقت ما كان مع حبيبته ومن الواضح انها ماتت وبيفضل يغرق نفسه وعاوز يموت، بس هنا البنت دي بتروح وبتسرع الامواج عشان تنقذه وبالفعل بتعمل ده، وبنعرف ان اسمها دوهي وبتروح بتحاول تفوقه بما ان مفيش نفس فيه خالص وبتحاول تعمله تنفس اصطناعي وتلحقه على قد ما تقدر وبتنجح في انقاذه بالفعل، بس هنا بيفوق وبيشوف انها زوجته سيون وبيحضنها وبوسون وام هيون بتشوف ده، بس لما بيلاقي دوهي بيغمى عليه من تاني فبيعدي الوقت وبيطمنوا عليه في المشفى وبيكون مكتئب بشكل كبير وبيلاقي ان بنته قاعده على الفون ومش في بالها حتى، وامه وابوه اللي قلقانين عليه، بس بوكيون بتفتكر البنت اللي انقذته وبتكون عايزه رقمها حتى، فبنروح لدوهي اللي بتكون شغاله في مركز تدليك وزمايلها بيتكلموا على ان بوكيون هتيجي وهتعطي اكراميه كبيره اللي يريحها وبيتكلموا عنها ما بين الحلو والوحش، وفي الاخر بتوافق دوهي انها تدلكها رغم انها مستجده وبتروح ترحب بيها وبتخليها تشرب الشاي اللي واخداه من الطبيعه بنفسها وبتخليها تشربه بالفعل، فبتروح تدلكها وبتتكلم معاها وبتعرفها في انها بتجمع الطاقه الايجابيه وبتحب تدلك بايدها وده اللي بتحبه بوكيوم علشان ده بيجدد الطاقه في جسمها من تاني واللي عيلتها تفتقد ليها علشان عيلتها محتاجه للصحه كويسه، فبيعدي الوقت مع بوكيوم اللي بتروح وبتكون نامت وده ما حصلش قبل كده، وبتروح تسال عن دويل اللي بتشوفها وبتلاقي انها البنت اللي كانت على الشاطئ وبتفرح في انها لقيتها علشان كانت بتدور عليها وبتيجي تقول ان اللي انقذت ابنها وقت ما قفز في البحر، بس دوهي بتلحقها بدل ما اي حد يتكلم عليها اصلا، وطبعا الكل بيشوف ده ودوهي بترفض الملك كتير وبتخليها تبقى تروح لها البيت احسن وبتكون فرحانه جدا، وبالفعل بيعدي الوقت ودوهي بتروح البيت اللي من الواضح انهم عيله غنيه جدا مش محتاجه اي مال اساسا، وبتروح بتلاقي البيت كله فاضي يعتبر ومفيش في اي روح، ومن هنا في شخص بيرشدها على المكان اللي هتكون فيه وبتكون خايفه من المكان بس بتشوف الاوضه دي واللي كلها تماثيل اثريه غاليه جدا وبتتصدم، بس هنا بوكيون بتيجي وبيرحبوا ببعض وبتاخدها وحرفيا بتكون معجبه بالمكان، في المقابل بيكون بوكجو في اوضته الخربانه دي واللي بيشرب فيها كتير وبيلاقي ان بوكيون محذراه من الخروج اصلا وطبعا مش بيعبرها وبيخرج، فانا بتروح وبتشوف ان جو بيعاني انه يفتح المشروب ده ومش بيعبرها لما بتعرض لها مساعده وبتلاقي انه فوضوه جدا ومش بيسمع اي كلمه ليها وبتقرر انها تفتحها ليه اصلا، ولما مش بيعبرها بتدلقه على طول وبتعمل نفسها في انها ما خدتش بالها وبتقرر انها تخلصوا منها وبتشيل الازاز المتكسر وبتكون خايفه عليه وبوك بتشكره على ناس عدته تاني وبيرحبوا ببعض وبتعرفوا انها البنت اللي انقذته عند البحر وبتحاول تبين انه كويس وبيقول انها اكيد هنا عشان تاخد مكافاه وبيحرجها وبيمشي وبوك بتروح وراه وبتسيب دوهي لوحدها، فبتقرر دوهي انها تصب الشاي خاص بيها وبتحط حاجه فيه وبتكون متابعه المكان، فبتروح وبتتكلم بوك معاها ان اكيد اهلها فخورين بيها جدا بس بتعرف انهم ماتوا وعايشه لوحدها خصوصا انها اتجوزت مرتين ورغم انها لسه صغيره وبتفتكر وقت ما كانت مروحه ومبسوطه وبتلاقي ان زوجها بيخونها كل ما يجوله فرصه، اما التاني فكان بيتضايق وبيسكر كتير وعلشان كده قررت الطلاق رغم تصرحها في بناء عيله جديده، بس هنا بوك بتعرفها في ان ابنها جو حزين بسبب توفي زوجته في حادث ومن وقتها هو مش قادر يرجع طبيعي تاني، فهنا بيوصل سون اللي بيكون كان عاوز ان دوهي تفضل موجوده علشان يقفل العمل وبتحكي عنها في انها خسر تلاته زي بوك جو، بس في الحال ما بتكون لسه عايشه اصلا ومش بتعرف تولع حتى البوتاجاز بتاعها وبتكون قالت لبوك يوم معلومات غلط وفجاه وهي بتتكلم بتكون نامت اصلا، والحاف ان تقريبا كده بتكون بتحط في الشاي ده منوم والكل بيستغرب ان هي بتنام وبتحلم بدوهي وهي بتحط خاتم عيلتها وشايفه في انها منقذه بتاعت العيله دي وعايزه تديها على الغدا، فانا بوك جو بيكون لسه حزين وبيروح لبنته نيه وبيكلمها على اللي حصل واللي بتكون حزينه جدا وبيعرفه انه ما حاولش الانتحار وبتكون عيله مفككه اصلا، فبنروح للبنت دي واللي اسمها كانغ واللي بتكون
بتكون مزة، وكل جيم بيبص عليها وبتروح لبوك جو عشان تتقدم، ومن قبل ما يشوف السي في بتاعها بيوظفها على طول، وبتيجي تمشي دون غير تيجي، وبتعرف انها تبقى ملكة المكان قريب، وبتقرأ السيرة الذاتية وبتفضل تبص عليها. ومن هنا كان بتروح وبتعرف انها بتدير قناة الاكل، وبتتعرض وهي بتاكل وبتحرجها وبتمشي على طول، ودونغ تفضل تاكل. فهنا جو بتحدى دونغ اللي بتكون بتاكل كتير ومش بينجح معاها اي حاجة، وعلشان كده بيديها مال علشان تروح تشفط دهونها دي شوية. وبالفعل بتروح وبتعرف انها بتدير مكان لشفط الدهون، وده وهي مليانة دهون اصلا ازاي معرفش، وبيكون محدش طايقها بما انها تخنة كده، للدرجة اللي الدكتور هام بيكون عايزة تمشي علشان مبوظة سمعة المكان اصلا، وان هو اللي يتولى كل حاجة من دلوقتي، وبيخليها حزينة جدا علشان هي كانت في البداية رفيعة كتير، وبدل ما تخس بتروح لمتجر المعجنات وبتاكل حاجات كتيرة، للدرجة اللي من كتر الصرف بتخلص الحد الاقصى من المال المسموح ليها، وبتقرر تستخدم المال اللي عطيلها اخوها بوك جو. بس انا ما بترن عليها وبتعرفها في انها تدعي المنقذة بتاعتهم للغداء، وبالفعل بيكونوا بيحضروا كل حاجة، وبتفكر في تحضير كل حاجة عشان تعجبها. ومن هنا بوك جو المكتئب بيجي، وده علشان دي حفلة عيد ميلاد ولازم يعدي فترة الحداد بتاعته دي ويغيروا كل حاجة. بس هنا بوك دونغ بتيجي وبتتكلم على المنقذة بتاعتهم، وبدل ما يسألها على اللي اشتريته عشان تخس بيعرف انها صرفت المال على الطعام اصلا. وفجأة دو بتيجي وبيفرحوا جدا بيها، وكمان دونغ بتيجي وبترحب بيها، وبتكون بنت بجحة كتير ودبش وبتقول حاجات كتيرة. بس هنا هيون وسون بياخدوها وبيعدوا الموضوع، فبيفضلوا قاعدين مع بعض وبيعرفوا عن حياته علشان ده يعتبر ميعاد متدبر بينهم بما انهم بيمروا بنفس الظروف. وبيقول ان عنده بنت عندها 13 سنة وصعب التعامل معاها علشان مش بتسمع كلام اي حد، وكمان اخته الوحشة اللي بتتعامل معاه بشكل مش كويس، وبيبين مدى سوء عيلتهم وبيخلي بوكيون محرجة كتير. وعلشان كده بتاخد بوك جو وبتمشي على طول، ودونغ شايفة في ان الكل بيخطئ وانها كانت بتطير في الاول في كل مكان، بس دلوقتي ما عادتش قادرة تعمل ده، وبتخلي دوت تجيب لها المية وده علشان تمشيها وتاكل هي. فسون بيروح لنيه اللي بتكون قاعدة على الفون ومكتئبة وشايف انها مش عايزة حفلة، ولما بيجي يمشي بتعرفه في انها عاوزة تاكل من الطعام اللي بيعمله، وبيقرر ينزل يعمل ده ليها. بس هنا دوب بتيجي عشان تجيب المية وبتشوفه وبيحضر التورته، فانا بوكيون بتزعق في بوك جو علشان هو ازاي حياته كده من وقت ما مراته ماتت، وبتعرفه ان يون زوجته ما كانتش هتموت لو ما كانتش اتجوزته علشان هي حاولت تمنعه، وكان لازم ما تحملش بطفلة بما ان علاقتهم وحشة اصلا. وفجأة انا بتيجي وبيتصدموا، بس بتروح عشان تطفي الشموع دي، وبتطلع تاني بيلاقيها مكتئبة كتير، وكمان جو بيمشي بيكون الكل حزين. فبيعدي الوقت والسما بتمطر، وانا بتقول ان بداية ولادتها كانت سوء حظ ليهم. وسون بيروح عشان يلحق الطعام من المطر الكتير، ودونغ بتكون واقفة ومش بتعمل حاجة، بس انا بوكيون بتتعب بشكل كبير وبيروح عشان يلحقوها، وبيقرروا ياخدوها للمشفى. بس انا دواب بتتدخل عشان تطفي النار على الحساء، واللي بيكون هيبهدل الدنيا حرفيا رغم انها عندها فوبيا من النار وبتخاف منها، ومش بتعرف تعمل ده لغايه ما انا بتيجي وبتقفله على طول. وعلشان كده بتشكرها على اللي حصل، والحقيقه انها بتكون شافتها وهي بتحط حاجه في الشاي وبتحاول تبرر، بس انا مش بتوافق تسمع ليها وبتودعها وبتمشي على طول. فبنروح لبوك جو اللي بيكون في قاعه الجنازه الخاصه بزوجته سيون، واللي امها وابوها بيكونوا هناك ومش عاوزينه يكونوا موجود وهو في الحاله دي، وابوها بيكون مش طايقه خالص وبتاسف لها انه معرفش يجيب بنته لهنا، ومستغربه في انه ازاي قدر يعيش من الحادث علشان يون كانت قالت انه عنده قدره خاصه، واللي بيكون شايف الناس زي اللعنه بالنسبه ليه. فبيعدي الوقت مع وجود دواب في البيت، وبتكون حضرت الطعام المفضل لنيه اللي بتكون خايفه تاكل علشان لا تكون حاطه فيها حاجه، وعلشان كده بتقرر دواب تاكل قدامها، وده علشان تشجعناها على الاكل، اللي بالفعل بتبدا تاكل وبتتكلم عن ابوها اللي ما كانش بيحاول الانتحار. ومن هنا انا بتعرفها في انها تهرب قبل ما تتورط في العيله دي علشان عيلتها عندها قوه خارقه بس فقدوها بسبب الامراض الحديثه اللي عندهم، وان جدتها بتعاني من الارق عشان هي بتشوف المستقبل في احلامها. اما دونغ فكانت بتطير بس بقت تخينه وما عادش بتعمل ده، ودوهي بتكون مستغربه منها وبتحاول تفرحها بس بتعرفها في ان ما عندهاش اي قوه خارقه، وعلشان كده قلقانين عليها. اما عن ابوها فهو ممكن يرجع بالزمن وده لحظاته السعاده بس مش قادر يعمل ده عشان هو مكتئب، وبتفهم ده بالفعل. فبيعدي الوقت وجو بيوصل وبيستغرب من وجود دوهي اللي بتشوف اللي دي اللي جابها لبنته، واللي بتستغرب منه انه بيرجع للماضي، فازاي يكون كده اصلا، وان كانت معاها وهي اللي قالت ده، وبتفكره بوقت ما شافته وهو ناوي الانتحار في البحر، واللي بتقرر انها تساعده وتتابعه علشان عارفه في انه هيغرق، وقررت تنقذه بنفسها، وانه كان داخل عشان يجيب دميه الطفله دي، وانه مكتئب علشان حاول
بينقذ مراته بعد ما حماها، وبتتكلم على الشخص اللي انقذها قبل كده وان هو زيه بينقذ الناس، بس بيكون مش شايف نفسه كده ومكتئب رغم ان كلامها اثر فيه، وبتروح تودعه وبتمشي على طول. فبتروح بتستعد للنوم، بس بتتقابل مع امها هونغ واختها كانغ اللي بيتكلموا على اللي بيعملوه واللي بتفكرها بالخيانه، والحقيقه ان ده بيكون تخطيط اصلا منهم، والجواز ده كله عشان تاخد المال منهم. وبتكون راحت لعيلة بوك اللي عندهم قوه خارقه، وان بوك يوم بتعرف تشوف المستقبل، وعلشان كده هم كويسين وخايفين منهم وبيهزروا، وبيكونوا شله نصابين اصلا ومش بيصدقوا موضوع قوه خارقه دي، وعايزينها تتجوز جو عشان وقتها تاخد كل املاكه. فجو بيهني بعيد ميلادها وبيمشي على طول، وبيكون حزين كتير، بس بتروح تفتكر نفس الهديه، ودي نفس الارنب اللي كان معاها من زمان، ويون اللي كانت بتشوفها وقتها عملت حادث لما شافت شعاع في عيون بنتها وماتت في الوقت ده، وما حصلوش اي حاجه وبيبكي كتير، والجزء بيخلص على هنا. سلام.